أنا كردي بدي عرين العروبة، أنا كردي. ليش عرين العروبة؟ طيب أنا بدي عرين بس مو العروبة، وليش عرين أساسا؟ ما بفهم ولا شيء. يعني ضروري أنا أجيب حيوان اسمه الأسد واستحضره بحياتي ويصفي هو رمزي؟ ليش عرين العروبة؟ ليش يعني سوريا فيها رمان، يعني ليش ما بنشد الرمان؟ ليش ما بغني للرمان؟ يعني بقول الرمان السورية، توتي السورية، عرين العروبة بدي أسد، وبعد شوي بيصير نمر، وبعد شوي بيجيني دأب، وبعد شوي بيجيني ضبع، وبعد شوي كلها مفردات توحش. مفردة التوحش عرين العروبة كلهم بدي اغنيها الصبح. لما يكون في هالقد من التوحش انت الغيتني. ايه انت ما تلغيني، ما تلغيني، تعال شوف خلينا نعيش بنشيد. طيب عندنا النماذج بين ايدينا. الخليجيين، الخليج نموذج بالمناسبة يمكن أن ينحكى فيه. يعني الخليج كانت قبائل متناحرة، ما كانت قبائل متساوية. اجى شخص اسمه زايد مسك هيك خط هيك ورسمه على الارض هيك على الرمل وعمل شغله اسمها اتحاد الخليج. ما لنا دولة فاشلة الخليج، كثير حلوين مع بعض، عندهم عمارة وعندهم تنمية وعندهم سياحة وما عندهم عنف. أهم شيء تجنبوا العنف. كان لافت اسمها الامارات المتصالحه، الامارات المتصالحه تصالحت مع بعضها. هلا يمكن هاي الامارات اللي عندنا تتصالح؟ تصالحت هلا انت امام الامارات. يعني ربما يقول ليش ما تتصالح؟ يعني الاستاذ نبيل يحكي بلغه روائيه، مو روائيه. هاي الامارات اللي على الارض يمكن تتصالح؟ انا ما عندي اقتراح بالسياسة، انا عندي رغبات. إيه؟ وما عندي خيال تجاه، ما بعرف هذا الخيال هل قد يتحقق لا يتحقق، هاي مسألة يعني استراتيجيين، أنا ماني استراتيجي، يعني ماني رجل استراتيجيات، يعني ماني تبع خرائط، ما قادر على رسم خرائط، يعني أنا ما قادر أرسم خرائط بيتي حتى أرسم خرائط بلد. بس أنا عندي توقع هو التالي، يعني إنه ليش لا؟ إذا الناس بتعرف بعضها ما عندها مشكلة مع بعض، بس شرط تعرف بعض. أنت بس تعرف الآخر ببطل الآخر أصلاً.